انا بوحدي. واش مفهوم ولا لا؟ انا باغا الكلام ديالي يكون واضح لكم كاملين، لحقاش هو اللي غيبقى يتنفذ من هنايا للفوق. انا راني مليت من هاد الوقاحة ديالك. غنشوفو فوقاش غادا تكملي. لا عمرك غادي تحاولي تقمعيني مرة اخرى، لحقاش الادوار بيناتنا اليوم راهي تقلبان، واليوم انت اللي محتاجه ليا ماشي انا. انت اللي عايشه من الخير ديالي انا. ما كنتش عارفه بلي غيجي واحد النهار وغادي تولي تعايريني بهذا الشيء هذا. ما عمرني كنت كنفكر في هذا الشيء هذا، ولكن هاد العبارات هذه هي افضل رد لداك الوقاحة ديالك. لابد انك تعرفي هذا الشيء باش ترجعي الوعي ديالك. شكون غادا تكوني باش غادا توقفي في وجهي يا ديك الحقيرة؟ انت راك لا شيء غوادالوبي. انا الوريقه الوحيدة الالفا برانو، وغادا نرجع داكشي اللي هو من حقي انايا بوحدي. واش مفهوم؟ ولكن راك ماشي شرعية، راك غير لقيطه. ولكن الاب ديالي اعترف بيا. بركة من الحماقة ديالك بلا ما تكوني بليده. عمرك ما غادي تكوني وحده منا، والام ديالك كانت غير خدامه حقيقة. ويلي تجيبي الام ديالي مرة اخرى على فمك. الام ديالي كانت مرة حره ماشي بحالك يا ديك البليده. الام ديالي على الاقل بغات راجل واحد، ماشي بحالك يا ديك الغداره يا ديك الحقيرة. الغدر غادي لك في الدم، لابد انك تحترميها، لابد. تفهموا ولا لا؟ كلكم. واللي ما بغاش يخرج عليا برا، اللي ما يقدرنيش يخرج عليا برا. هذه هي اللغة اللي كتعرفوا ليها، ما كيهمكم كل شي حاجة غير الاموال. كلشي عندكم بالاموال، الاموال ولكن معششه لكم في الدماغ ديالكم، ما عندكم حتى شي هدف. ولكن هاد الاموال هذه كلها ولات ديالي، ديالي انا بوحدي، ديالي. واللي ما بغاش الهضرة ديالي يخرج عليا برا. يلا انا اللي غادي نخرج من هنا، انا اللي غادي نخرج من هنا، انا اللي غنمشي دابا. فيوليتا، فيوليتا، انا غادي، انا اللي غنعاونك. يلا قولي لي، يلا معايا، طلعي عاونيني الفوق. يلا دغيا مدام. واش بغا يمشي معايا شي واحد؟